اهلا بيكم في برنامج تعرف عن الفن. انا هاديه، متخرجه من كليه فنون تطبيقيه ومهتمه جدا بالفن وتاريخه، وعشان كده جات لي فكره البرنامج اني اعمل محتوى بيقدم معلومات بتشرح فيها الاعمال الفنيه واهمها. وعلشان نفهم ايه هي اللوحات الفنيه ويعني ايه لوحه فنيه، لازم الاول نعرف يعني ايه فن. الفن احنا نقدر نقول عليه ان هو قديم قدم اللغة، لانه اللغة اللي بيستخدمها الانسان علشان يترجم مشاعره والحاجات اللي بتدور جواه والتعبير اللي هو عايز يعبر عنها، فبيستخدم الفن ده كوسيلة. يعني اي مشاعر كانت بتدور جوه الانسان، عنده حاجة او احتياج عايز يعبر عنه، كان بيعبر عنه بالفن. وده ادى ان الفن اتقسم لنوعين رئيسيين. اول ما الفن ما بدأ اتقسم لنوعين: فنون مرئية زي الرسم والنحت والنسيج والغزل والخزف، وفنون تعبيرية اللي هي الرقص والموسيقى والكتابات سواء روايات أو قصص. فبالتالي الفن هو مهارة بيمتلكها الإنسان بيستخدمها علشان يطلع فيه منتج بقيمة جمالية. وممكن نعوض كلمة مهارة دي بمصطلحات تانية كتير زي حدس أو إبداع أو خبرة أو حرفة الإنسان في إن هو يظهر المنتج ده. الحاجة علشان نقول عليها فن بيكون فيها حاجة من 3 أو ممكن يكون فيها ال3 مع بعض. أول حاجة إن يكون الفن ده واقعي، وواقعي هو إن الفن ده سواء رسمة أو لوحة أو نحت أو أي حاجة، إن هو يكون بيقلد بالظبط حاجة طبيعية موجودة في الطبيعة حوالينا، سواء منظر طبيعي سواء إنسان، أي حاجة بتبقى الفن ده بنقول عليه فن واقعي. تاني حاجة ان الفن ده يكون موضوعي، والفن انه يكون موضوعي ده ما بيستهدفش فئة معينة من الناس، بل بيخاطب الناس كلها في موضوع عايز يبينه بصورة فنية. تالت حاجة واخر حاجة ان يكون الفن ده نسبوي. يعني ايه نسبوي؟ يعني ان حد يشوف الفن ده سواء لوحة سواء اي عمل فني تاني، ان هو يحبه او ما يحبوش، بس محدش يقدر يعترض عليها لان هو عمل فني. يعني اختلاف الاذواق ما بيختلفش فيه ان هو ده عمل فني. مع الوقت الفن اتطور وبقى فيه تكنولوجيا وبقى فيه عصور حديثة اتطور فيها الفن معاه، فما بقاش متقسم لفرعين رئيسيين بس، اتقسم لكذا حاجة تانية. فبقى الأدب فن اللي هو الشعر والدراما والكتابة، والفنون المرئية فن اللي هي الرسومات والزخارف واللوحات، والجرافيكس بقى فن هو أي عمل فني على مسطح ثنائي الأبعاد أو على مسطح 2 dimensional. البلاستيك، استخدامات المنتجات البلاستيكية وكده بقى برضو يعتبر فن. الديكوراتيف ارتس زي الموزاييك وتصميم الاثاث والخزف بقى برضو يعتبر ان هو فن. والفنون التعبيريه بقت مسرح وموسيقى ودراما تعتبر برضو فن. الموسيقى فن، وكمان العماره والتصميم الداخلي بقوا يعتبروا فن. فاحنا كده ممكن نقول ان الفن بعد ما كان متقسم لفرعين رئيسيين بقى كمان متقسم ل8 فروع رئيسيين مع التقدم في الزمن. طب احنا كده اتكلمنا عن الفن بصوره عامه، ايه هو الفن وازاي اعتبر ان العمل ده فن او لا. العالم اللي احنا عايشين فيه ده عالم كبير قوي، فيه بلدان مختلفة وحضارات مختلفة وثقافات وناس وألوان وناس كتير جدا وحاجات عوامل كتير جدا مختلفة. كل العوامل دي أدت في الآخر إن هي تأثر على الفن، لأن كل حاجة بتأثر على الإنسان بتأثر على مهارته وفنه وحدسه وإبداعه في إن هو يطلع منتج يعبر فيه عن مشاعره وعن احتياجه بالفن. فبالتالي احنا نقدر نقول إن الفن كمان اتأثر بالعوامل اللي بتأثر على الإنسان. لو حبينا بقى ان احنا نقسم العوامل دي هنلاقيهم تقريبا متلخصين في 5 نقط. اول عامل بيأثر على الفن هو الموقع الجغرافي للإنسان، لأن طبعا يختلف الإنسان اللي عايش في الصحراء غير اللي عايش في الغابة غير اللي عايش في المدينة غير اللي عايش في قرية. كل إنسان في مكان مختلف بيتأثر بطريقة مختلفة فبيطلع الفن بطريقة مختلفة تماما. تاني عامل الثقافة والبيئة المحيطة بالإنسان. مع اختلاف الأماكن واختلاف تنقل الإنسان من مكان للتاني الثقافة بتختلف، فده بيأثر على الإنسان في إن هو يطلع منتج وإن هو يطلع عمل فني بناء على تأثره بالثقافة وبالناس اللي موجودة حواليه. تالت حاجة الوقت او الزمن اللي انتج فيه الفن ده. يعني طبعا انا ما اقدرش اقول ان الفن في العصر القديم بتاع مصر هو الفن اللي موجود في العصر الحديث بتاع مصر، فمع اختلاف الزمن بيختلف الفن، بيختلف طريقة اخراجه، بيختلف طريقة انتاجه. رابع حاجة الأحداث والعوامل اللي أثرت في فترة معينة على الإنسان علشان يطلع فن. يعني مثلا حروب، حوادث طبيعية، انتصارات، فتوحات، كل الحاجات دي بتأثر على الإنسان نفسيا وبالتالي بيأثر على إنتاجه للفن. خامس حاجة وآخر حاجة وأهم حاجة الدين.
الديانة والمعتقدات. الديانات والمعتقدات بتأثر على الإنسان جدا، لأن هو ما يقدرش يطلع عمل فني غير لما يكون حاجة هو معتقد بيها أو مؤمن بيها جدا، وما يقدرش إن هو يعبر عنها بطريقة تضر معتقداته دي. فهنلاقي ان في اختلاف في الفن في العصر الروماني عن العصر الاسلامي عن العصر القبطي. الخمس نقط دول بناء على قراءتي ودراستي للفن وقرايتي في بعض الكتب، وده اللي خلاني اكون وجهة نظر عامة عن الفن، ازاي يتكون وايه الحاجات اللي ممكن تأثر عليه بحيث ان الفن يختلف قوي كده. لان احنا لو بصينا هنلاقي ان هو الفن في افريقيا مختلف عن الفن في اسيا، مختلف عن الفن في اوروبا تماما، وكل ده بناء على الخمس نقط اللي هم بيأثروا على الفن علشان يطلعوا منتج. دي كده صورة بسيطة جدا عن معنى الفن وايه هو الفن، والفن بيختلف ازاي وايه سبب اختلافه. انا هادية بنزل فيديو كل اسبوع عن حاجة جديدة بتكلم فيها عن لوحات فنية واعمال فنية وعن شخصيات ليهم تأثير في الفن والتاريخ. بنزل كل اسبوع فيديو جديد بناقش فيه واحدة من الاعمال الفنية، لان كل عمل فني وكل شخصية بيبقى وراهم قصة، والقصة بتبقى جميلة وممتعة. فتعالوا اعرفوا معايا عن الفن وقصصه.